يستجيب لك الرب في يوم شدتك، ينصرك اسمه إله يعقوب، يرسل لك عونا من قدسه ومن صهيون، يعضدك يذكر جميع ذبائحك ويستثمن محرقاتك. يعطيك الرب حسب قلبك ويتمم كل مشورتك. نعترف لك يا رب بخلاصك، وباسم إلهنا ننمو. يكمل الرب كل سؤالك. الآن علمت أن الرب قد خلص مسيحه واستجاب له من سماء قدسه بجبروت خلاص يمينه. هؤلاء بمركبات، وهؤلاء بخيل، ونحن باسم الرب إلهنا ننمو. هم عصروا وسقطوا ونحن قمنا وانتصبنا. يا رب خلص ملكك واستجب لنا يوم ندعوك. الرب يرعاني فلا يعوزني شاي، في مراع خضرا يسكنني، إلى ماء الراحة يرد نفسي، يهدني إلى سبل البر من أجل اسمه. إن سلكت في وسط ظلال الموت فلا أخاف شرا، لأنك أنت معي. عصاك وعكازك هما يعزيانني. هيأت قدامي مائدة تجاه مضايقي، مسحت بالزيت رأسي، وكأسك روتني بقوة، ورحمتك تدركني جميع أيام حياتي، ومسكني في بيت الرب إلى مدى الأيام. هللويا. للرب الأرض وملؤها، المسكونة وجميع الساكنين فيها. هو على البحار أسسا، وعلى الأنهار هيأها. من يصعد إلى جبل الرب، أو من يقوم في موضع قدسه؟ الطاهر اليدين الناقي القلب، الذي لم يحمل نفسه إلى الباطل، ولم يحنف بالغش. هذا ينال بركة من الرب، ورحمة من الله مخلصه. هذا هو جيل الذين يطلبون الرب ويبتغون وجه إله يعقوب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الداهرية، ليا
يدخلا مالك المال. من هو هذا ملك المال؟ الرب العزيز القدير، الرب القوي في الحروب. ارفعوا أيها الرؤساء أبوابكم، وارتفعي أيتها الأبواب الدائرية، فيدخلا مالك المال. من هو هذا ملك المجد؟ رب القوات، هذا هو ملك المال. احكمني يا رب، فإني بدعتي سلكت على الرب توكلت، فلا اختبرني يا رب وجربني، نق قلبي وكليتي، لأن رحمتك أمام عيني، وقد ارتضيت بحقك، لم أجلس مع محفل باطل ومع مخالف ناموس، لم أدخل أبغضت مجمع الأشرار، ومع المنافقين لم أجلس. اغسل يدي بالنقاوة وأطوف بمسبحك يا رب، لأسمع صوت تسبيحك وأنطق بجميع عجائبك. يا رب أحببت جمال بيتك وموضعي مسكني مجدك، فلا تهلك مع المنافقين نفسي، ولا مع رجال الدماء حياتي الذين في أيديهم الإثم ويمينهم امتلأت رشوة. أما أنا فبدعتي سلكت، وانقذني وارحمني، لأن رجلي وقفت في الاستقامة في الجماعات. أباركك يا رب. هللويا. قدموا للرب يا أبناء الله، قدموا للرب أبناء الكباش، قدموا للرب مجدا وكرامة، قدموا للرب مجدا لإسمه، اسجدوا للرب في دار قدسه. صوت الرب على المياه، إله المجد أرعاد. الرب على المياه الكثيرة، صوت الرب بقوة، صوت الرب بجلال عظيم. صوت الرب يحطم الأرض. الرب يكسر أرض لبنان ويسحقها مثل عجل لبنان وسربون، ومثل ابن وحيد القرن. صوت الرب يقطع لهيب النار، صوت الرب يزلزل الكفرة، الرب يزلزل برية قادش، صوت الرب يولد الأيائل ويكشف الغبان،
وفي هيكله المقدس كل واحد ينطق بالمجد. الرب يسكن في الطوفان، الرب يجلس ملكا إلى الآبان. الرب يعطي شعبه قوة، الرب يبارك شعبه بالسلام. هللويا. أعظمك يا رب لأنك احتضنتني ولم تشمت بي أعدائي. أيها الرب إلهي صرخت إليك فشفيتني. يا رب أصعدت من الجحيم نفسي وخلصتني من الهابطين في الجب. رتلوا للرب يا جميع قدسيه، واعترفوا لذكر قدسه، لأن سخطا في غضبه وحياة في رضاه. وفي الصباح السرور. أنا كنت في نعيمي لا أتزعزع إلى الظهر. يا رب بمسرة أعطيت جمالي قوة، صرفت وجهك عني فصرت قلقا إليك. يا رب أصرخ وإلى إلهي أتضرع، أيات منفعة من دمي إذا هبطت إلى الجحيم. هل يعترف لك التراب أو يخبر بحقك؟ سمع الرب فرحمني، الرب صار لي عونا. حولت نوحي إلى فرح لي، مزقت مسحي ومنطقتني سرورا، لكي ترتل لك نفسي ولا يحزن قلبي. أيها الرب إلهي إلى الأبد أعترف لك. هللويا. أبارك الرب في كل وقت وفي كل حين، تسبحته في فمي. بالرب تفتخر نفسي، يسمع الودعاء فيفرحون. عظموا الرب معي لنرفع اسمه جميعا. طلبت إلى الرب فاستجابني، ومن جميع مخاوفي نجاني. تقدموا إليه واستنيروا، ووجوهكم لا تغزى. هذا المسكين صرخ فاستمعه الرب، ومن جميع ضيقاته خلصه. يعسكر ملاك الرب حول كل خائفيه وينجيهم. ذوقوا وانظروا ما أطيب الرب، طوبى للإنسان المتكئ عليه.
اتقوا الرب يا جميع قدسيه، فإن الذين يتقونه لا يعوزهم شيء. الأغنياء افتقروا وجاعوا، أما الذين يبتغون الرب فلا يعوزهم أي خير. هلما أيها البنون استمعوا لي فأعلمكم مخافة الرب. من هو الإنسان الذي يهوى الحياة ويحب أن يرى أياما صالحة؟ صن لسانك عن الشر وشفتيك عن النطق بالغش، حد عن الشر واصنع الخير، اطلب السلام واتبعها. فإن عيني الرب على الصديقين وأذنيه مصغيتان إلى طلباتهم، وجه الرب ضد صانع الشر ليمحوا من الأرض ذكرهم. الصديقون صرخوا والرب استجاب لهم، ومن جميع شدائدهم نجاهم. قريب هو الرب من منصحك القلب ويخلص المتواضعين بالروح. كثيرة هي أحزان الصديقين ومن جميعها ينجيهم الرب. يحفظ الرب جميع عظامهم وواحدة منها لا تنكسر. يموت الخطاة بشرهم، ومبغض الصديقون يندمون. الرب ينقذ نفوس عبيده ولا يندم جميعا متكلين عليه. يتعطف على المسكين في يوم الشر ينجيه الرب. الرب يحفظه ويحييه ويجعله في الأرض مغبوطا، ولا يسلمه لأيدي أعدائه. الرب يعينه على سرير وجعه، إنك رتبت مضجعه كله في مرضه. أنا قلت يا رب ارحمني اشفي نفسي، لأني قد أخطأت إليك. أعدائي تقولوا علي شرا، متى يموت ويبادى اسمه الذي دخل ليراني؟ كان يتكلم بالرياء وقلبه يدمر له شرا، ثم كان يخرج خارجا ويتكلم علي. تهامس علي جميع أعدائي وتشاوروا علي بالسوء، وكلاما
مخالفا للناموس رتبوا عليا. قالوا ألا يعود الراكض أن يقوم حتى إنسان سلامتي الذي وثقت به الذي أكل خبزي رفع علي عقبه. وأنت يا رب ارحمني وأقمني فأجازيهم. بهذا علمت أنك هويتني لأن عدوي لن يصار بي. أما بات الجبال مثل الشمع من قدام وجه الرب من أمام وجه الرب الأرض كلها أخبرت السماوات بعدله وعاينت جميع الشعوب مجده. يغزى جميع الساجدين لصنعة الأيدي المفتخرين بأصنامهم. اسجدوا لله يا جميع ملائكته. سمعت صهيون ففرحت وتهللت بنات يهوذا من أجل أحكامك يا رب لأنك أنت هو الرب العلي على كل الأرض. ارتفعت جدا فوق جميع الآلهة يا محب الرب أبغض الشر. أن الرب يحفظ نفوسي أبراره وينجيهم من أيدي الخطى. نور أشرق للصديقين وفرحان للمستقيمي القلوب. افرحوا أيها الصديقون بالرب واعترفوا لذكري قدسي. سبحوا الرب تسبيحا جديدا لأن الرب قد صنع أعمالا عجيبة. خلصت له يمينه وزراعه القدوس. أعلن الرب خلاصه وكشف قدام الأمم عدله. ذكر رحمته ليعقوب وحقه لبيت إسرائيل. نظرت أقاصي الأرض يا رب جميعا خلاص إلى هنا. هللوا للرب يا كل الأرض. سبحوا وهللوا ورتلوا رتلوا للرب بالكسارة بالكسارة وصوت المزمار. بأبواك خافقة وصوت بوق القرن. هللوا أمام الرب الملك فليعج البحر وكل ملئه. المسكونة وكل الساكنين فيها تصفقوا جميع الأنهار. الجبال تبتهج أمام وجه الرب لأنه أتى ليدين الأرض. يدين المسكونة بالعدل والشعوب بالاستقامة.
والرب قد ملك فلترتعد الشوم الجالس على الشاروبيم فلتتزلزل الأرض. عظيم هو الرب في صهيون ومتعال على الشعوب، فليعترفوا لاسمه العظيم لأنه مرهوب وقدوس وكرامة الملك أن يحب العدل. أنت هيأت الاستقامة، أنت أجريت القضاء والعدل في يعقوب. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا لموت قدميه، فإنه قدوس هو. موسى وهارون بين كهنته وصاموئيل بين الذين يدعون باسمه كانوا يدعون الرب فيستجيب لهم. بعمود الغمام كان يكلمهم لأنهم حفظوا شهادته والأوامر التي أعطاهم. أيها الرب إلهنا، أنت استجبت لهم، صرت لهم يا الله غفورا ومنتقما على جميع أعمالهم. ارفعوا الرب إلهنا واسجدوا في جبله المقدس، فإن الرب إلهنا قدوس. هللويا. هللوا للرب يا كل الأرض، اعبدوا الرب بالفرح، ادخلوا أمامه بالتهليل. اعلموا أن الرب هو إلهنا، هو صنعنا وليس نحن، ونحن شعبه وغنم رعيته. ادخلوا أبوابه بالاعتراف وديارَه بالتسابيح. اعترفوا له وباركوا اسمه، فإن الرب صالح هو وإلى الأبد رحمته إلى جيل فجيل حقه. رحمتك وحكمك أسبحك يا رب، أترنم لك وأتفهم في طريق بلا عيب. متى تأتي إلي لقد كنت أسلك بدعة قلبي في وسط بيتي، لم أضع أمام عيني أمرا يخالف الناموس. صانع المعصية أبغضت، لم يلصق بي قلب معوج، وعند ميلان الشرير عني لم أكون أعلم. والذي يغتاب قريبه سرا كنت أطارده، المستكبر بعينيه والمنتفخ القلب لم أآكله.
عيناي على جميع أمناء الأرض لكي أجلسهم معي. السالك في الطريق بلا عيب هذا كان يخدمني، المتكبر لم يسكن في وسطي بيتي، المتكلم بالظلم لم يستقم أمام عيني. في أوقات الغدوات كنت أقتل جميع خطاة الأرض لأبيد من مدينة الرب جميع صانعي الإسم. قال الرب لربي اجلس عن يميني حتى أضع أعداءك تحت موطئ قدميك. عصاة قوة يرسل لك الرب من صهيون وتسود في وسط أعدائك. معك الرئاسة في يوم قوتك في بهاء القديسين من البطن قبل كوكب الصبح ولدت. أقسم الرب ولن يندم أنك أنت هو الكاهن على تقسيم ملك صادق. الرب عن يمينك يحطم في يوم ركزه ملوكا، يقضي بين الأمم ويملأهم جسسا، يسحق رؤوس كثيرين على الأرض وفي الطريق يشرب الماء من الوادي، لذلك يرفع رأسه. هللويا. أعترف لك يا رب من كل قلبي في مجلس المستقيمين وفي مجمعهم. عظيمة هي أعمال الرب ومشيئات كلها مفحوصة، جلال وبهاء عمله وعدله دائم إلى أبد الأباد. صنع ذكرى لجميع عجائبه. رحيم هو الرب ورؤوف، أعطى طعامه لأتقيائه، يذكر إلى الدهر ميثاقه، خبر شعبه بقوة أعماله ليعطيهم ميراث الأمم. أعمال يديه حق وعدل، كل وصاياه صادقة ثابتة إلى دهر الدهور، مسموعة بالحق والاستقامة. أرسل خلاصا لشعبه، أمر بعهده إلى الأباد، اسمه قدوس ومرهوب، رأس الحكمة مخافة الرب، والفهم صالح لكل من يعمل به، وتسبحته دائما إلى الأبد.
وصاياه جدا يقوي نسله على جميع الأجيال المستقيمين يبارك مجد وغنى في بيته وبره يدوم إلى الأبد نور أشرق في الظلمة للمستقيمين رحيم والرب الإله ورؤوف وبار صالح هو الرجل الذي يتراءف ويقرض ويدبر أقواله بالحق لأنه لا يتزعزع إلى الظهر ذكر الصديق يدوم إلى الأبد ولا يخشى من خبر السوء قلبه مستعد متكل على الرب قلبه ثابت لا يتزعزع حتى يرى بأعدائه فرق وأعطى المساكين بره دائم إلى ظهر الدهور يرتفع قرنه بالمجد الخاطئ يبصر فيغتاظ ويصر بأسنانه ويزوم شهوة الخاطئ تبيد سبحوا الرب أيها الفتيان سبحوا اسم الرب ليكون اسم الرب مباركا من الآن وإلى الأبد من مشارق الشمس إلى مغاربها باركوا اسم الرب الرب عال على كل الأمم وفوق السماوات مجده من مثل الرب إلهنا الساكن في الأعالي الناظر إلى المتواضعين في السماء وعلى الأرض المقيم المسكين من التراب الرافع البائس من المزبلة لكي يجلسه مع رؤساء شعبه الذي يجعل العاقر ساكنا في بيت أمي أولاد فارحة هللويا أحببت أن يسمع الرب صوت تضرعي لأنه أمال أذنه إلي فأدعو كل أيامي لأن أوجاع الموتى اكتنفتني وشدائد الجحيم لأن أفواه المتكلمين بالظلم تسد في مشورة المنافقين وفي طريق الخطاة لم يقف
وفي مجلس المستهزئين لم يجلس، لكن في ناموس الرب إرادته. يلهج نهارا وليلا فيكون كالشجرة المغروسة على مجار المياه التي تعطي ثمرها في حينه، وورقها لا ينتثر، وكل ما يصنعه ينجح فيه. ليسوا كذلك المنافقون، ليسوا كذلك، لكنهم كالهباء الذي تزريه الريح عن وجه الأرض، فلهذا لا يقوم المنافقون في الدينونة، ولا الخطاة في مجمع الصديقين، لأن الرب يعرف طريق الأبرار، أما طريق المنافقين فتوبى. هللويا. لماذا ارتجت الأمم وتفكرت الشعوب بالباطل؟ قام ملوك الأرض وتآمر الرؤساء معا على الرب وعلى مسيح قائلين: لنقطع أغلالهم ولنطرح عنا نيرهما. الساكن في السماوات يضحك بهم، والرب يستهزئ بهم، حينئذ يكلمهم بغضبه وبرجزه يرجفهم: أنا أقمته ملكا على صهيون جبل قدسه، لأكرز بأمر الرب. الرب قال لي: أنت ابني وأنا اليوم ولدت، سلني فأعطيك الأمم ميراثك وسلطانك إلى أقطار الأرض، لترعاهم بقضيب من حديد ومثل آنية الفخار تسحقهم. فالآن أيها الملوك افهموا، تأدبوا يا جميع قضاة الأرض، اعبدوا الرب بخشية، هللوا له برعدة، الزموا الأدب لئلا يغضبوا الرب فتضلوا عن طريق الحق. عندما يتقض غضبه بسرعة طوبى لجميع المتكلين عليه. هللويا. يا رب، لماذا كسر الذين يحزنونني؟ كثيرون قاموا علي، كثيرون يقولون لنفسي: ليس له خلاص بإله. أنت يا رب، أنت هو ناصري، مجدي ورافع راسي، ب
بصوتي إلى الرب صرخت فاستجاب لي من جبلي قدسه. أنا اضطجعت ونمت ثم استيقظت لأن الرب ناصري فلا أخاف من ربوات الجموع المحيطين بي القائمين علي. قم يا رب خلصني يا إلهي لأنك ضربت كل من يعاديني باطلا. أسنان الخطى سحقتها للرب الخلاص وعلى شعبه بركته. استجبت لي يا إله بري في الشدة فرجت عني تراءف علي يا رب واسمع صلاتي. يا بني البشر حتى متى تسكنوا قلوبكم؟ لماذا تحبون الباطل وتبتغون الكذب؟ اعلموا ان الرب قد جعل قدوسه عجبا. الرب يستجيب لي اذ ما صرخت اليه. اغضبوا ولا تخطئوا الذي تقولونه في قلوبكم. اندموا عليه في مضاجعكم. اذبحوا ذبيحة البر وتوكلوا على الرب. كثيرون يقولون من يرينا الخيران؟ قد أضاء علينا نور وجهك يا رب. أعطيت سرورا لقلبي أوفر من الذين قصرت حنطتهم وخمرهم وزايتهم. فبالسلام أضطجع أيضا وأنام لأنك أنت وحدك يا رب أسكنتني على الرجاء. هللويا. انصت يا رب لكلماتي واسمع صراخي. اصغي إلى صوت طلبتي يا ملكي وإلهي. لأني إليك أصلي يا رب. بالغداة تسمع صوتي. بالغداة أقف أمامك وتراني لأنك إله لا تشاء الإثم ولا يساكنك من يصنع الشر ولا يثبت مخالف ناموس أمام عينيك. يا رب أبغضت جميع فاعل الإثم وتهلك كل الناطقين بالكذب. رجل الدماء والغاش يرزله الرم. أما أنا فبكثرة رحمتك أدخل بيتك وأسجد قدام هيكل قدسك بمخافة. اهدني يا رب ببرك من أجل أعدائي. سهل أمامي طريقك
لأن ليس في أفواههم صدق باطل هو قلبهم حنجرتهم قبر مفتوح وبألسنتهم قد غشوا فدنهم يا الله وليسقطوا من جميع مؤامراتهم وككثرت نفاقهم أستأصلهم لأنهم قد أغضبوك يا رب وليفرحوا جميع المتكلين عليك إلى الأبد يسرون وتحل فيهم ويفتخروا بك كل الذين يحبون اسمك لأنك أنت يا رب باركت الصديق كما بترس المسرة كللتنا ولا تؤدبني بسخطك ارحمني يا رب فإني ضعيف اشفني يا رب فإن عظامي قد اضطربت ونفسي قد انزعجت جدا وأنت يا رب فإلى متى عد ونج نفسي وأحيني من أجل رحمتك لأنه ليس في الموت من يذكر ولا في الجحيم من يعترف لك تعبت في تنهدي أعوم كل ليلة سريري وبدموعي أبل فراشي تعكرت من الغضب عيناي شاخته من سائر أعدائي ابعدوا عني يا جميع فاعلي الإسم لأن الرب قد سمع صوت بكائي الرب سمع تضرعي الرب لصلاتي قبل فليخزى وليضطرب جدا جميع أعدائي وليرتدوا إلى ورائهم بالخزي سريعا جدا هللويا أيها الرب ربنا ما أعجب اسمك في الأرض كلها لأنه قد ارتفع عظم جلالك فوق السماوات من أفواه الأطفال والرضعان هيأت سبحا من أجل أعدائك لتسكت عدوا ومنتقما لأني أرى السماوات أعمال يديك القمر والنجوم أنت أسستها من هو الإنسان حتى تذكره أو ابن الإنسان حتى تفتقده أنقذته قليلا عن الملائكة بالمجد والكرامة توجته وعلى أعمال يديك أقمته
كل شيء أخضعت تحت قدميه، الغنم والبقر جميعا، وأيضا بهائم الحقل وطيور السماء وأسماك البحر السالكة في البحار. أيها الرب ربنا، ما أعجب اسمك في الأرض كلها. هللويا. خلصني يا رب فإن البار قد فنى، وقد قلت الأمانة من بني البشر، تكلموا كل واحد مع قريبه بالأباطيل، شفاه غاش في قلوبهم وبقلوبهم تخاطبوا. يستأصل الرب جميع شفاه الغاشة واللسان الناطق بالعظائم، الذين قالوا نعظم ألسنتنا شفاهنا معنا، فمن هو رب علينا؟ من أجل شقاء المساكين وتنهد البائسين الآن أقوم، يقول الرب، أصنع الخلاص علانية. كلام الرب كلام نقي، فضة محماة مجربة في الأرض قد صفيت سبعة أضعاف. وأنت يا رب تنجينا وتحفظنا من هذا الجين وإلى الدهر. المنافقون حولنا يمشون مثل ارتفاعك، أكثرت أعمار بني البشر. هللويا. إلى متى يا رب تنساني؟ إلى الانقضاء. حتى متى تصرف وجهك عني؟ إلى متى أردد هذه المأشورات في نفسي وهذه الأوجاع في قلب النهار كله؟ إلى متى يرتفع عدوي علي؟ انظر واستجب لي يا ربي وإلهي، أنر عيني لئلا أنام نوم الموتى، لئلا يقول عدوي إني قد قويت عليه. الذين يحزنونني يتهللون إن أنا زللت، أما أنا فعلى رحمتك توكلت. يبتهج قلبي بخلاصك، أسبح الرب المحسن إلي وأردد لإسم الرب العالي. هللويا. يا رب من يسكن في مسكنك ومن يحل فيك
جبل قدسك السالك بلا عيب في الطريق والفاعل البر المتكلم بالحق في قلبه الذي لا يغش بلسانه ولا يصنع بقريبه سوءا ولا يقبل عارا على جيرانه فاعل الشر مرزول أمامه ويمجد الذين يتقون الرب الذي يحلف لقريبه ولا يغدر به ولا يعطي فضته بالربا ولا يقبل الرشوة على الأبرياء الذي يصنع هذا لا يتزعزع إلى فإني عليك توكلت قلت للرب أنت ربي ولا تحتاج إلى صلاحي أظهر عجائبه لقدسيه الذين في أرضه وصنع فيهم كل مشيئاته كثرت أمراضهم الذين أسرعوا وراء آخر لا أجمع مجامعهم من الدماء ولا أذكر أسماءهم بشفتي الرب هو نصيب ميراثي وكأسي أنت الذي ترد إلي ميراثي حبال المساحة وقعت لي في أرض خصبة وإن ميراثي لثابت لي أبارك الرب الذي أفهمني وأيضا إلى الليل تنذرني كليتايا تقدمت فرأيت الرب أمامي في كل حين لأنه عن يميني لكي لا أتزعزع من أجل هذا فرح قلبي وتهلل لساني وأيضا جسدي يسكن على الرجاء لأنك لا تترك نفسي في الجحيم ولا تدع قدوسك يرى فسادا قد عرفتني سبل الحياة تملأني فرحا مع وجهك البهجة في يمينك إلى الانقضاء هللويا السماوات تحدث بمجد الله والفلك يخبر بعمل يديه يوم إلى يوم يبدي قولا وليل إلى ليل يظهر علما لا قول ولا كلام لا تسمع أصواتهم في كل الأرض خرج منطقهم وإلى أقصى مسكونتي بلغت أقوالهم جعل في الشمس مظلته و
وهي مثل العريس الخارج من خدره يتهلل مثل الجبار الذي يسرع في طريقه من أقصى السماء خروجها ومنتهاها إلى أقصى السماء، ولا شيء يختفي من حرارتها. ناموس الرب بلا عيب يروح